السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. قصة اليوم من مدينة جاكسونفيل بولاية فلوريدا، وهي المدينة اللي انولدت فيها بطلة القصة كامايا موبلي تاريخ 10 يوليو عام 1998. كامايا اسمها شانارا موبلي، وكانت سعيدة كتير بطفلتها الأولى، بس للأسف فرحتها ما اكتملت لما كانت بالمشفى. بعد حوالي 8 ساعات على ولادتها لكامايا، دخلت ممرضة على غرفة شانارا بالمشفى وعطتها شوية نصائح كيف تتعامل مع بنتها وتهتم فيها، على اعتبار أنها للمرة الأولى بحياتها وما عندها خبرة كافية. الممرضة كانت لطيفة كتير، وبعد ما خلصت حكي هي وشانارا أخذت الطفلة منها على قسم الحاضنات لحتى تفحص درجة حرارتها. بعد حوالي نص ساعة حست شانارا أنه الممرضة تأخرت وما رجعت لها الطفلة، لهيك اتصلت بقسم الحاضنات وطلبت منهم يجيبوا لها بنتها على الغرفة. بس الممرضات قالوا لها ما حدا أخذ الطفلة، المفروض أنه لساتها عندك. لما سمعت شانارا هالحكي انهارت وصارت تصرخ، وطلعت تدور على بنتها بممرات المشفى. ذكروا الممرضات أنه في سيدة غريبة اجت لعندهم وسألتهم عن شانارا، وهالسيدة كانت مثيرة للشك. ولما سألوا شانارا عن مواصفات الممرضة اللي أخذت الطفلة منها، عرفوا إنها نفس هالسيدة الغريبة، واستنتجوا إنها تنكرت بزي ممرضة وخطفت الطفلة. ولما رجعوا لكاميرات المراقبة تأكدوا إنه شكهم بمحله، ومباشرة خبروا الشرطة. الشرطة بدوا التحقيقات بالقضية، ولأنه جودة الفيديوهات بكاميرات المراقبة كانت كتير سيئة، أخذوا أوصاف الخاطفة من الأم ومن الممرضات اللي شافوها، ورسموا رسم تقريبي إلها. عملوا صورة افتراضية للطفلة كمان، لأنه ما كان في إلها ولا صورة، ونشروا الصورتين بوسائل الإعلام لعل وعسى يقدروا يلاقوا طرف خيط يوصلهم للطفلة. بالنسبة للأم كان موقفها كتير صعب، وطلعت بمقابلات تلفزيونية وهي عم تبكي وتترجى الخاطفة ترجع لها بنتها. كان في انتقادات كبيرة للمشفى بسبب إهمالهم وتقصيرهم. كيف بتدخل سيدة غريبة وبيشوفوها وهي داخلة وهي خارجة وما بيشكوا فيها؟ ليش ما أخذوا صور للطفلة بعد ولادتها مباشرة؟ انتقدوهم كمان لأنه دقة كاميرات المراقبة كانت كتير سيئة، ووجه الخاطفة ما كان واضح أبدا. مرت الأيام والشهور وكامايا مختفية، وفشلت كل المحاولات بالعثور على أي أثر إلها أو للسيدة اللي خطفتها. مين هي الخاطفة؟ وليش خطفت الطفلة؟ الخاطفة هي سيدة بالثلاثينات من عمرها، اسمها غلوريا ويليامز. غلوريا عايشة بمدينة والتر بورو بولاية كارولاينا الجنوبية، وهي سيدة منفصلة وعندها طفلين. صار في خلاف بينها وبين زوجها السابق على حضانة الأطفال، والمحكمة حكمت لصالح الأب، لهيك كان عندها رغبة كبيرة إنها تنجب مرة تانية. صارت غلوريا على علاقة بشخص اسمه تشارلز مانيغو بعد انفصالها. كانت تشارلز يطلب دائما من غلوريا إنهم ينجبوا طفل، وهي كمان كانت حابة يصير عندها طفل بعد ما زوجها السابق أخذ حضانة الأطفال. واجهوا مشاكل كتيرة قبل ما يصير حمل بالنهاية، بس اللي صار إنه الحمل ما اكتمل، وخسرت غلوريا الجنين بالشهور الأولى. خافت إنها تخسر تشارلز إذا عرف إنه الحمل انتهى، لهيك قررت إنها توهمه إنه الحمل مستمر، وقررت إنها تخطف طفل من المشفى وبدت تخطط لهالشي. ولما صار وقت الولادة المفترض بلشت بتنفيذ المخطط. كان المخطط إنها تروح على ولاية تانية لحتى ما تنكشف، ووقع اختيارها على مدينة جاكسونفيل بولاية فلوريدا، على بعد 3 ساعات من المدينة اللي هي عايشة فيها. دخلت غلوريا على أحد المشافي بالمدينة، وقعدت بمكان قريب من قسم الولادة تراقب اللي فايت واللي طالع. بعد شوي شافت سيدة مدخلينها لغرفة الولادة، وهالسيدة هي شانارا. لاحظت إنه في شبه كبير بيناتهم، لهيك قررت إنها ضحية مناسبة وما حدا رح يشك فيها بالمستقبل. بقيت عم تراقب لبعد ما ولدت شانارا، ولما شافت إنها لوحدها بالغرفة راحت على الحمام ولبست ثياب ممرضة ودخلت لعندها وخطفت الطفلة. أخذتها وراحت مباشرة على بيتها بولاية كارولاينا الجنوبية، وخبرت كل الناس اللي بتعرفهم بما فيهم صديقها تشارلز وأهلها إنها ولدت. قدرت غلوريا تقنع الكل إنه هالطفلة بنتها، وقدرت تزور لها شهادة ميلاد، وصار اسمها الجديد أليكسيس مانيغو. كانت غلوريا حنونة على الطفلة وتعاملت معها مثل كأنها بنتها بالضبط، وقدرت تخدع الكل، وما حدا خطر له أبدا إنه أليكسيس طفلة مخطوفة
واسمها الحقيقي كامايا. ورغم هيك ما كانت جلوريا مرتاحة بسبب إحساسها بالذنب. كانت خايفة إنه الشرطة بأي لحظة ممكن يجوا يلقوا القبض عليها، لدرجة أنها كانت مجهزة حقيبة احتياطية فيها احتياجات الطفل الضرورية مثل الحليب والملابس، بحيث إذا اجوا الشرطة مشان يلقوا القبض عليها ويرجعوا البنت لأمها ياخدوا معهم هالحقيبة الاحتياطية. بس اللي صار إنه ما حدا قدر يكتشف الجريمة، ومرت الشهور والسنين وكبرت الطفلة مع جلوريا كأنها بنتها الحقيقية. ورغم إنها انفصلت بعد فترة عن صديقها تشارلز، ورغم إنه أطفالها من زوجها السابق رجعوا يعيشوا معها، إلا إنها خلت الطفلة معها وما فكرت أبدا ترجعها لأمها، لأنها تعلقت فيها وما عاد قدرت تتخيل حياتها بدونها. كبرت أليكسيس أو كامايا مع جلوريا وولادها، وكانت تحبهم كتير مثل ما أي بنت بالعالم بتحب أمها وأخواتها. لما صار وقت دخول أليكسيس للمدرسة واجهت جلوريا مشكلة. لحتى تقدر تدخلها للمدرسة لازم يكون عند الطفلة رقم ضمان اجتماعي وشهادة ميلاد. كيف بدها تدخلها المدرسة وما معها إلا شهادة ميلاد ومزورة كمان؟ بعد التفكير توصلت لحل. راحت للمدرسة وعطتهم شهادة ميلاد أليكسيس المزورة، وعطتهم رقم ضمان اجتماعي لشخص متوفي. اللي عملته طبعا كان في مخاطرة كبيرة ويمكن يتسبب بكشف الحقيقة، بس ما كان قدامها إلا هالحل. لحتى الطفلة تتعلم لازم تخاطر هالمخاطرة. الغريب إنه الحيلة نجحت وانقبلت أليكسيس بالمدرسة. دخلت أليكسيس على المدرسة وكانت طالبة متميزة ومتفوقة. كانت جلوريا تدعمها وتهتم فيها وتوفر لها كل الرعاية اللي بتحتاجها. كانت علاقتهم مع بعض قوية كتير. ما كانت بالنسبة لها أمه بس، كانت أمها وصديقتها وتقريبا كل شي بحياتها. والمفارقة أنه البنت كانت تعتبر نفسها محظوظة لأنه عندها هيك أم. بالمقابل كانت أمها الحقيقية شنارة عايشة على ذكرى بنتها اللي انخطفت من المشفى. صار عندها 3 أطفال بعد كامايا، ومع هيك كانت حياتها تعيسة. كانت عم تحاول تلاقي أي طرف خيط يوصلها لبنتها بأي طريقة، بس ما كان في أي فائدة، ومع هيك ما فقدت الأمل. كانت تحتفل بعيد ميلاد كامايا كل سنة، تحتفظ بقطعة من كيك عيد الميلاد بالثلاجة على أمل أنها تقدر تلاقيها بيوم من الأيام. طلعت بمقابلات تلفزيونية كتيرة تحكي قصتها، ورفعت دعوة ضد المشفى اللي انخطفت منه بنتها، وقدرت تربح تعويض بقيمة $1,500,000. جزء من هذا المبلغ اشترت فيه بيت، والباقي عرضته كجائزة مالية لأي شخص بيعطيها معلومات بتساعدها بإيجاد بنتها. كبرت أليكسيس وصارت بسن المراهقة، وقررت انها تعتمد على نفسها. قالت لجلوريا انها رح تدور على وظيفة، بس تفاجأت انه جلوريا عرضت الفكرة ومنعتها من الشغل بدون ما تفهم شو السبب. بالحقيقة جلوريا كانت خايفة انه اذا أليكسيس توظفت رح يكتشفوا انه وراءها مزورة ورح تنكشف كذبتها. بس أليكسيس ما استسلمت وظلت مصرة على الشغل، وبقيت تناقش جلوريا بالفكرة رغم رفضها. آخر شي قررت انها تدور على شغل بالسر، وبس تلاقي وظيفة تبقى بتخبر أمها. وفعلا لقيت وظيفة بمطعم قريب من بيتهم، وراحت لعند أمها لتخبرها. كانت متحمسة ومبسوطة وهي عم تشرح لها وعم تقلها شو المستندات المطلوبة لتباشر الوظيفة، وكان من ضمن المستندات رقم الضمان الاجتماعي. جلوريا كانت خايفة ومو عرفانة شو بدها تعمل. إذا قدمت البنت على الوظيفة برقم مزور احتمال كبير تنكشف ويعرفوا انها مو بنتها، واذا ما سمحت لها تروح بدون ما تشرح لها السبب اكيد رح تزعل منها. اخر شي وبلحظة ضعف انهارت جلوريا وقالت لها انا مو امك، وانت اسمك كامايا مو أليكسيس، وانا خطفتك من امك الحقيقية قبل 16 سنة. انصدمت أليكسيس وما استوعبت الحكي، ولحتى تشرح لها جلوريا اكتر مسكت موبايلها وفرجتها الاخبار عن اختطافها واللقاءات التلفزيونية مع امها الحقيقية. الخبر نزل على أليكسيس مثل الصاعقة. ما قدرت تستوعب كيف أمها اللي بتعتبر نفسها محظوظة أنها بنتها طلعت خاطفتها من أمها الحقيقية. كان في براسها 1000 سؤال وسؤال، ومن حجم الصدمة سكتت وما قدرت تقول أي شيء. بعد اللي عرفته أليكسيس صارت تفكر بينها وبين حالها شو لازم تعمل. إذا كشفت الموضوع أكيد رح تنسجن جلوريا. صح هي خطفتها من أهلها، بس كمان هي اللي ربتها أحسن تربية خلال كل هالسنين، وإذا ما كشفت الحقيقة رح تضل عايشة بعيدة عن أهلها الحقيقيين، ورح تضل أمها الحقيقية تتعذب.
بالنهاية مشاعر حبها لجلوريا هي اللي كانت أقوى، وقررت تكمل حياتها عادي ولا كأنها عرفت شي. وفعلا هيك عملت، ورجعت علاقتهم قوية مثل الأول وأحسن. وحست جلوريا بالطمأنينة مرة تانية بعد ما فكرت إنه خلاص رح ينكشف كل شي. ورغم إنه أليكسيس اختارت إنها تعيش مع جلوريا، إلا إنه صار عندها فضول كبير لحتى تتعرف على أمها الحقيقية وعلى باقي أفراد عائلتها. صارت تبحث عنها وشافت كل المقابلات التلفزيونية معها، وتعرفت على أفراد عائلتها الحقيقيين وإخواتها من خلال هالمقابلات. ورغم إنه الفيديوهات اللي شافتهم كانوا مؤثرين، إلا أنها ظلت محتفظة بالسر وما خبرت حدا. قدرت تلاقي رقم أمها الحقيقية، وصارت تتصل فيها كل فترة لتسمع صوتها بدون ما تحكي ولا كلمة. مو بس هيك، تابعت حسابات أمها وأبوها وأخواتها وكل أفراد عائلتها على مواقع التواصل الاجتماعي بدون ما يعرفوا مين هي. الموضوع كان كتير صعب بالنسبة لكامايا. أهلها قدامها ومو قدرانة تقلهن إنه أنا بنتكن، والأصعب إنها كانت مضطرة تقبل تعيش حياتها بدون ما تفكر بالشغل أو بإنها تكمل دراستها الجامعية، لأنه ما عندها رقم ضمان اجتماعي مشان ما تخسر أمها اللي ربتها. كان عندها رغبة قوية إنها تفضفض لأي حدا، وفعلا حكت قصتها لأكثر من حدا من أصدقائها المقربين اللي بتوثق فيهم، وارتاحت شوي وظلت عايشة حياتها بشكل طبيعي مثل ما كانت قبل، لحد ما صار شي غير حياتها كلها. بعام 2016 وصل إيميل للشرطة من مجهول بيقول فيه إنه بيعرف بنت اسمها أليكسيس انخطفت وهي صغيرة، ولحتى تقدر تكمل دراستها أو تتوظف لازم يكون عندها رقم ضمان اجتماعي. الشرطة تواصلوا مع صاحب الإيميل وأخذوا منه معلومات أكثر، واكتشفوا إنه يوم ولادة أليكسيس هو نفس يوم ولادة كامايا اللي انخطفت قبل 18 سنة. بس لما شافوا إنه القسطين بولايتين مختلفتين، قالوا لحالهم أكيد الموضوع صدفة وما بحثوا أكتر بالقصة. بس بعد 2.5 شهر وصل إيميل تاني للشرطة. الشخص اللي أرسل الإيميل بيقول إنه أليكسيس قالت قدامه إنه الاسم اللي سموها فيه أهلها الحقيقيين هو كامايا، وإنها انخطفت من ولاية تانية. بدت التحقيقات. أول شي عملوه المحققين إنه راحوا للمدرسة اللي بتدرس فيها أليكسيس واطلعوا على أوراقها الرسمية. اكتشفوا إنه شهادة ميلادها مزورة، واكتشفوا كمان إنه رقم الضمان الاجتماعي بملفها هو رقم لشخص ميت من سنين. استدعوا جلوريا وأليكسيس على التحقيق، والتنتين أنكروا وما اعترفوا بشي. أليكسيس كانت عم تدافع عن جلوريا وتقول للمحققين هي أمي وما بعرف غيرها. بس الشرطة قالوا لهم مضطرين نعمل تحليلات DNA لنتأكد، وفعلا عملوا التحاليل. حاولت كامايا تقنع جلوريا وتترجاها أنها تهرب قبل ما تطلع النتيجة ويلقوا القبض عليها، بس جلوريا ما قبلت. كان ضميرها عم يأنبها وكانت حابة أنها تاخد جزائها. بعد كم يوم طلعت نتيجة التحاليل، وطبعا كانت النتيجة بتأكد أنه أليكسيس مانيغو هي نفسها كامايا موبلي. الشرطة ألقوا القبض على جلوريا مباشرة، وخبروا شنارة أم كامايا الحقيقية إنهم لقوا بنتها. كانت فرحتها بالخبر كتير كبيرة، وقدرت هي وباقي أفراد العائلة إنهم يلتقوا ببنتهم بعد أكثر من 18 سنة على خطفها. هي كمان حست بالراحة معهم، وصارت ببعض الأحيان تحس أنها بتكره جلوريا لأنها بعدتها عنهم كل هالسنين. وسائل الإعلام غطت الخبر بشكل كبير، وقنوات كتيرة عملوا مقابلات مع كامايا. بدت محاكمة جلوريا، وحضرت كامايا المحاكمة مع أهلها الحقيقيين. اعترفت جلوريا بجريمتها واعتذرت من كامايا وأهلها. بتقول شنارة رغم رجعت بنتي إلا أنه الجرح عميق، علاقتي مع بنتي تأثرت، والخاطفة حرمتني من أشياء كتير. ما شفت أول خطواتها، ولا سمعت بداية كلامها، ولا شفتها بأول يوم إلها بالمدرسة، وكتير لحظات تانية مهمة بحياتها ما عشتها بسبب أنانية جلوريا. تاريخ 8 يونيو عام 2018 حكمت المحكمة على جلوريا بالسجن لمدة 18 سنة، يعني رح يتم إطلاق سراحها بسبتمبر من عام 2034. كامايا ما حضرت جلسة النطق بالحكم، وبقيت على تواصل مع جلوريا بعد ما دخلت السجن، ولهلأ بتعتبرها أمها. هي كانت قصتنا لليوم، شكرا على المتابعة، سلام.